أهلا وسهلا فيكم مطبخ فرح. اليوم وصفتنا رح تكون وصفة مغذية وكمان سكرها قليل، يلي هي كيكة التمر. قديش له فوائد كتير هالتمر. بتمنى انكم تشوفوا الفيديو للأخير لحتى تعرفوا التفاصيل. كمان بهالفيديو رح نحضر سوا صوص التوفي يلي بيطلع كتير طيب مع كيكة التمر، وكمان انه قديش حجمه كبير بس كمية السكر الموجودة بقالب هالكيك قليلة. إذا أول مرة بتشوفوا قناتي بتمنى تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. أول شي رح نبلش بنقع التمر. حننقع 12 حبة تمر بكاسة من الماء المغلي لحتى يطرى. طبعا التمر اللي استخدمناه بهالوصفة منزوع النوى، يعني ما فيه بذر. هلأ خليط التمر والمي منحطه بقلب الخلاط لحتى ينطحن منيح. المقادير كاملة بتلاقوا موجودة تحت بصندوق الوصف. باستخدام الخلاط بنطحن التمر مع المي، بصير عنا سائل. هذا السائل رح نستخدمه ونحطه بقلب الكيك. هيك بيكون شكل الخليط قبل ما نطحنه. هلأ بمدة دقيقتين بيكون انطحن معنا. شوفوا كيف صار لونه وقوامه. بوعاء كبير منحط 4 بيضات متوسطين الحجم ما يعادل 200 جرام، ومنحط فوقهم كوب من السكر ما يعادل 220 جرام ومعلقة كبيرة من الفانيلا. بنخفق هالمزيج لحتى يصير عنا مزيج كريمي ومايل للبياض. وقت نوصل للقوام يلي بدنا اياه يلي هو مزيج كريمي ولونه مايل للبياض، منبلش نضيف الزيت والحليب. منضيف كوب من الزيت النباتي ومنخفقه منيح، وبعدين منضيف كوب من الحليب بيكون بحرارة الغرفة. هون استخدمت حليب كامل الدسم، ممكن تستخدموا حليب قليل الدسم، هذا بيرجع لكم. وهلأ منضيف للخليط خليط التمر والمي يلي حضرناه. مثل ما شايفين أنا ما طحنته كامل، خليت بقلبه شوية حبيبات من التمر. إذا بتحبوا ممكن تحطوا تمر قطع بقلب الكيك، بس لازم تخلطوا مع الطحين بعد ما تنخلوا لحتى ما يقعد بسفل القالب. وإذا بتحبوا فيكن تحطوا مكسرات، بس أنا بهالوصفة ما حطيت لا مكسرات ولا تمر زيادة، فاستخدمت هذا النوع من المنخلة لحتى انخل الطحين ونخلته دغري فوق الخليط. أما إذا حابين تضيفوا أي نوع من المكسرات أو أي نوع تاني من الفواكه المجففة ممكن تضيفوها بعد ما تنخلوا الطحين. نخلت كوبين من الطحين الأبيض مع 3 معالق صغيرة من البيكنج باودر، ولحتى تكون وصفتنا صحية أكتر استخدمت الطحين البني، وكمان حطيت معها معلقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم. باستخدام الخفاقة اليدوية منحرك من تحت لفوق لحتى يحتفظ الخليط بالهواء وينفخ وقت نخبزه. كمان فيكن تضيفوا الهيل أو القرفة أو بودرة الكاكاو لهالخليط، طبعا بتضيفوها مع المواد الجافة. هون بهذا الخليط أنا ما ضفت شي زيادة. اللي بيحبوا ياكلوا هذا النوع من الكيك مع القهوة رح يفضلوا إنه يضيفوا له الهيل. بعد ما ضفنا كل المكونات هذا هو القوام للكيك يلي بدنا اياه، لأنه هذا طبعا مو كيك زبدة فبيجي مريض. هي قالبنا يلي بدنا نخبز فيه الكيك. أنا دهنته بشقفة من الزبدة بحرارة الغرفة، دهنته بهالطريقة مثل ما أورجيكم بإيدي، وبعدين حطيت فوق الطحين. بنصحكم تعملوا هي الخطوة قبل ما تعيروا الطحين لحتى تستخدموا أي زوايد من الطحين داخل الوصفة، وهيك مندقه للقالب لحتى وقت ينفخ تكون نفخته على سوية واحدة. نخبز الكيك بفرن حرارته 180 درجة مئوية لمدة 45 ل 55 دقيقة، أو لحتى نشك فيه عودة من الخشب وتطلع نظيفة. لتحضير صوص التوفي رح نستخدم كوب من السكر. هون استخدمت السكر الأبيض وبتركه على نار متوسطة لحتى يبلش يتغير لون. والسر لتحضير توفي ظريف هو إنه ما نستخدم المعلقة اللي نحرك السكر قبل ما يتغير لونه، منضل عم نحركه بهالطريقة يلي هو هز الطنجرة. هلأ مثل ما شايفين بلش يتغير لونه. منبلش بالخفاقة اليدوية نحرك السكر لحتى يصير سائل. أول ما يصير سائل منضيف له معلقة كبيرة من الزبدة. الزبدة لازم تكون بحرارة الغرفة. صوص التوفي يختلف عن صوص الكراميل خصوصي بالمكونات يلي هي القشطة.
في صوص التوفي بنستخدم كمية قشطة أقل من صوص الكراميل. هلا مثل ما شايفين تحول السكر صار قوامه سائل وتغير لونه. بنضيف الزبدة، بنضلها بنحرك بسرعة كتير على حرارة متوسطة، ما بتكون الغاز عنا حرارته عالية منشان ما يحرق لنا الخليط. بعد ما دابت الزبدة بنبلش نضيف القشطة بالتدريج. هون انكتت معي كت، لازم حرك بسرعة كتير، فبنصحكم تضيفوها بالتدريج لحتى تقدروا تخلطوها شوي شوي. عم خبركم بهالشي لأنه فرق درجة الحرارة بين القشطة اللي حطيناها والسكر الموجود بالطنجرة كتير كبير، فهاد بيخلي السكر يعمل تعابير. ما تاكلوهم إذا هالشي صار معكم، بالعكس ضلوا عم تحركوا بها التوفي لحتى تروح كباتيل السكر. بلش تذوب كل كباتيل السكر. هون مثل ما شايفين صار عنا صوص توفي قوامه سميك وريحته كتير حلوة. نطفي النار ومنضل عم نحرك. هلا بنشوف انه صح قوامه صار سميك، بس فيكم تخلوه يصير مريق شوي. اذا بتحبوه ممكن تضيفوا معلقتين صغار من الحليب، وفيكم تحتفظوا بهذا الصوص بالبراد بعبوة محكمة الإغلاق. إذا حبيتوا تسخنوا كمان بتضيفوا له حليب وبصير قوامه كتير ظريف. وقت بدكم تحضروا هذا النوع من الصوص بتمنى انكم تاخدوا وقتكم بتحضيره، يعني ما تحضروا على عجلة لأنه بتخافوا يلتدع السكر وبعدين بتعطي طعمة مرار للصوص وقت يخلص. وهلأ طلعت عنا الفقاعات، هذا بدل إنه الصوص صار جاهز. فينا نقيمه من على النار ونحطه على جنب لحتى يبرد، ونبلش نشوف شو صار بالكيك. وهي خلص الكيك وقمناه من الفرن. رح نغز فيه عود من الخشب لحتى نشوفه إذا استوى. طبعا لازم يطلع العود نظيف وما عليه أي شيء من العجين، وهيك بيكون استوى الكيك. بنستنى لحتى يبرد تماما قبل ما نقلبه على صحن التقديم، وهذا الشيء لحتى ما يكون عنا الكيك معجن. هلا نقلبه لصحن التقديم ومنزينه بالتوفي. شوفوا شكله شو حلو وقديش طري وظريف. بعد ما خلينا التوفي يبرد حطيته بإبرة وزينت فيه. كتير قوامه حلو. إذا بتحبوا يكون مريء أكتر من هيك مثل ما خبرتكم فيكن تضيفوا له شوية حليب، وبعدين رح نزينه بالجوز، أو فيكن حتى تختاروا الجوز الأمريكي يلي هو البيكن، أو أي نوع من الفستق أو المكسرات. كيكتنا صارت جاهزة، تعالوا نقطعها ونشوفها. هي قطعناها، شوفوا منظرها من جوا شو حلو، وكتير طلعت رخفة وظريفة، وكتير طلعت خفيفة، وطعمة التمر فيها ما كتير تقيلة، والولاد حبوا كتير. وبأهم شي إنه كمية السكر الموجودة بقالب هالكيك الكبير هي قليلة كتير. وطبعا إضافة التوفي هي شي اختياري بيرجع لكم. هون ضفنا التوفي على قطعة الكيك وطلعت الطعمة كتير طيبة ورخف كتير، وأهم شي إنه الأولاد حبوه كتير. وهي وصفتنا لليوم صارت جاهزة. بتمنى إنه هالفيديو يكون نال إعجابكم، وإذا بتحبوا أي شي نحضر لكم إياه على القناة بتمنى تكتبوه تحت بالكومنتس. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا لكم.